من أعظم وسائل التي يتخذها المؤمن إلى ربه قيام الليل. لماذا جاءت الآية العظيمة قال إن ربك يعلم؟ ربك لأنك لا تصلي لأحد إلا إلى الله سبحانه. ثم إن الله عز وجل في قيام الليل حين يقوم العبد بين يديه هو الذي يطلع على ما في قلبه من الإخلاص. من أعظم المنح التي تمنح للعبد حين يقوم الليل الإخلاص الذي هو سر بين العبد وربه لا يطلع عليه ولا حتى الملائكة المقربون. الإخلاص، الإصرار بالعمل، التقرب إلى الله. ولذلك ناسبها فقال إن ربك يعلم أنك تقوم. مو مهم الناس تعلم أن فلان يقوم الليل أو لا يقوم الليل، المهم أن ربك يعلم أنك تقوم الليل. بعض الأشخاص أو بعض الناس يخلط ما بين المراءة والخوف من الرياء وما بين الإصرار بالعمل وما بين أن يقول إني أنا أقوم الليل أو لا أقوم الليل حتى يشجع الآخرين. الأهم شيء في الموضوع أنت تصلي لمن؟ إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. من الآثار الصحيحة التي وردت في هذه الآيات ومناسباتها، وهي من الأحاديث التي وردت حتى بعد ذلك عن نبينا عليه الصلاة والسلام، أنه كان يقوم الليل ويطيل القيام بالليل حتى تتورم قدماه. والحديث معروف الصحيح حين سألته السيدة عائشة رضي الله عنها يا رسول الله ألم يغفر لك ما تقدم من ذنبك؟ الله غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر، لماذا تقيم وتطيل القيام؟ قال أفلا أكون عبدا شكورا. فهو كان يطيل القيام الليل، وكان معه عدد من الصحابة الكرام الذين كانوا لا يمكن أن يروه يفعل شيئا إلا ويفعلوا مثل فعله. شوفوا هنا معاني الاتباع والاقتداء. ولذلك نحن قلنا في البدايات قيام الليل لم يكن قد فرض كما ذهبت معظم الروايات على المسلمين ثم نسخ في آخر سورة المزمل. ولذلك اعتبروا أن هذه أن هذه الآية الأخيرة مدنية. لا، هو كل ما هنالك أن الصحابة رضوان الله عليهم كانوا إذا رأوا النبي عليه الصلاة والسلام يفعل فعلا اتبعوه. يقوم 10 ركعات يقومون معه، يصومون معه. ولذلك روي عنه عليه الصلاة والسلام أنه كان يترك عددا من النوافل لأجل لا تفرض عليهم، حتى لا تفرض على المسلمين، لأنه لو استمر عليها وهم يستمرون أصبحت مثل الفرض، الناس تفتكرها أنها فرض. فالله عز وجل في هذه الآية خفف عنهم، قال إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل. أنت تحرص على أن تقوم في كل هذه الأوقات، وأقل وأطول، وتزيد وتنقص وتنقص. وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار، علم أن لن تحصوه فتاب عليكم. أنتم لن تصلوا إلى القدرة التي تقيم وتحقق بها التوازن. أي توازن القرآن يتكلم عنه، الذي قال عنه في بداية السورة إن لك في النهار سبحا طويلا، وسيأتي في نهاية السورة يضربون في الأرض. القرآن لا يريد نفوسا تنقطع إلى الله بالليل وتنقطع عنه بالنهار. وأنت حين لا تعمر الأرض ولا تضرب في الأرض ولا تزرع ولا تفلح ولا تعلم ولا تخرج ولا تربي وتقضيها بالنوم 24 ساعة بالنهار، ألا تكن قد انقطعت عن خالقك؟ تدبروا في الربط بين الآيات. القرآن لا يريد أمة تنام تقيم الليل وتنام بالنهار، هذا لا يصح، لأن فعلا بعض المسلمين هكذا يفعلون. وقد شاع بين المسلمين في السنوات الأخيرة في كثير من الأعوام رمضان بالنسبة إليهم نهار رمضان ينقطع فيه عن الدنيا، حتى لو أراد سارق أن يسرقهم
لكان أفضل الأوقات هي تلك الأوقات، نهار رمضان. والقرآن لا يريد أمة تسرق منها ثرواتها وأوقاتها وحياتها وأعظم ما فيها بالنهار وهي نائمة لأنها قامت بالليل. انظروا إلى التوازن في حياة المسلمين حتى لا يفهم الناس خطأ. قال علم أن لن تحصوه فتاب عليكم. تاب عليكم من أي شيء، من أي شكل من أشكال التقصير، وليس كما فهمها البعض كما ذكرت من المفسرين أنه جاء النسخ في هذه الآية لفرضية قيام الليل لأنه كان فرضا في بداية الإسلام على المسلمين. لا، تاب على كل التقصير البادر يتبادر منكم، لأن أنت لا تستطيع أن تقيم الليل كله. إذا أردت أن تحقق التوازن في حياتك لن تستطيع، قد تستطيع بعض الليالي وقد لا تستطيع. إذن الحل قال فتاب عليكم. ما هو الحل؟ فاقرأوا ما تيسر من القرآن. تدبروا في السورة كم مرة ذكر القرآن. طيب الكلام عن قيام الليل لماذا لم يقل فقيموا قليلا من الليل مثل ما قال قم الليل إلا قليلا؟ لماذا قال فاقرأوا ما تيسر من القرآن؟ لا شيء يجبر النقص عندك كقراءة القرآن. وعبر عن فاقرأوا ما تيسر من القرآن هي قيام ليل، ولكن عبر عنها بما هو أعظم ما فيه قراءة القرآن. قال فاقرأوا ما تيسر من القرآن. لا شيء يجبر النقص في حياتك مثل القرآن. النقص الذي أنت قد يحصل لك في قيام الليل اجبره بتلاوة القرآن. تخيل إلى أي درجة. فاقرأوا ما تيسر من القرآن. علم، من الذي علم؟ علام الغيوب سبحانه، أن سيكون منكم مرضى، المرض، وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. ليس بالضرورة السفر، الضرب في الأرض ليس كما فسر في كثير من الأحيان المسافر، فقالوا هي رخصة للمريض والمسافر. لا، الضرب في الأرض هو العمل يبتغون من فضل الله. وآخرون يقاتلون في سبيل الله. قل لي بالله عليك المسلمون في أي من هذه الفئات هم؟ ما هم المسلمون، أعطاك كل الفئات. إما أن يكون مريض، ممكن يكون مريض فيقعده العذر، وإما أنه يضرب في الأرض، وإما أنه يقاتل في سبيل الله. هذه هي الأحوال المسلمين، وهذه هي أعذارهم وإقامة التوازن في حياتهم ما بين الليل والنهار. طيب النوم، لماذا لم يذكر النوم؟ النوم بالنهار ما ذكره هنا، لأن أنت المطلوب منك في النهار اللي قال عنه في بداية السورة إن لك في النهار سبحا طويلة. ماذا تفعل في النهار؟ يا تضرب في الأرض تبتغي من فضل الله، يا تقاتل في سبيل الله. ليس في حل وسط. وعلى فكرة تضرب في الأرض تشمل كل الأعمال الصالحة التي أنت تقوم بها، وأنت تفتح محلك، وأنت تتاجر، وأنت تبيع، وأنت تشتري، وأنت تعلم، وأنت تدرس، وأنت تربي، وأنت تمرض، وأنت تداوي، وأنت تعالج. يبتغون من فضل الله. لماذا ذكر هنا يضربون في الأرض ويبتغون من فضل الله؟ ما وجه التناسب؟ تدبروا في الآيات في أول السورة، في سورة المزمل، حين قالت الآيات واذكر اسم ربك، حين ذكرت النهار قال إن لك في النهار سبحا طويلا. السبح الطويل فسر في آخر السورة. طيب سبحا طويلا، وماذا تفعل معه أيضا؟ قال واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. بمعنى آخر، إياك أن تنسى وأنت تضرب في الأرض وتبتغي من فضل الله، تعالج، تداوي، تخيط، تفعل ما تفعل من أعمال مختلفة، تطبخ، تنظف، تخرج. إياك أن تنسى ذكر الله سبحانه وتعالى. إذن هل يستطيع الإنسان أن ينقطع إلى الله وهو في صلب وشغل أعماله؟ يبتغون من فضل الله. الابتغاء من فضل الله ليس محصورا فقط في الرزق. من فضل الله عليك أن يذكرك بذكره وأنت في زحمة أعمالك ومشاغلك. تخيل وأنت في زحمة العمل وزحمة الشغل، مهما كان ذلك الشغل الذي أنت فيه، قلبك ما ينقطع عن الله سبحانه وتعالى.
قلبك يداوم على ذكره سبحانه، هذا من فضل الله عز وجل. وتدبروا أمرين في آية واحدة كلهم للقرآن. فاقرأوا الأولى قال فاقرأوا ما تيسر من القرآن، وفي الثانية في نفس الآية قال فاقرأوا ما تيسر منه. ما هذا القرآن العظيم الذي يطيل القرآن ذكره؟ إن هذه تذكرة، لا شيء يقربك إلى الله مثل القرآن. والإنسان أحيانا يتعجب، يعني قد يتساءل طيب فاقرأوا ما تيسر من القرآن، والربط في الآية بين يضربون في الأرض ويقاتلون في سبيل الله ووضعت بين الاثنين. فاقرأوا ما تيسر من القرآن، ثم ذكر ويضربون في الأرض يبتغون من فضل الله ويقاتلون في سبيل الله، وذكر معها فاقرأوا ما تيسر منه. أعمالك لا ينبغي أبدا أن تقطعك عن القرآن، حتى وأنت تقاتل ولو أنت تعبان وأنت في عملك، إياك أن تنقطع عن القرآن. ولذلك من عظمة القرآن أنه يكون معك، يكون في صدرك، يكون في عقلك، يكون في ذهنك. ومن أعظم الأشياء في العلاقة مع القرآن أنك أنت وأنت تباشر عملك. تدبروا في الربط بين وصفه حين قال إن هذه تذكرة. القرآن يذكرك وأنت تضرب في الأرض بمبادئك، القرآن يذكرك بقيمك، القرآن يذكرك بأوامر الله فيك لا بد أن تمتثل، يذكرك بما ينبغي أن تنتهي عنه وأنت تعمل. فلذلك القرآن ينبغي أن يكون ملازما لك في حياتك، في كل شؤونك. حتى وأنت افرض أنك ما صليت الآن، ما تصلي، أنت لسه في صلاة، اقرأوا ما تيسر منه. ولماذا اقرأوا؟ هنا جاءت اقرأوا، تدبروا في قيام الليل قال ورتل القرآن ترتيلا. هنا مع الكلام عن الضرب في الأرض والقتال في سبيل الله قال فاقرأوا ما تيسر منه. وفارق بين القراءة، لأن القراءة مجرد أنك تقرأ تذكر الآيات، وما بين الترتيل. لماذا هنا جاء بها فاقرأوا في المرتين؟ أحيانا الإنسان يحتاج أن يقرأ القرآن حتى ولو كان وهو مع شؤونه وخاصة شأنه من الأعمال المختلفة. اقرأ القرآن حتى ولو كان هكذا هدرا، بمعنى أنه حدرا، يعني القراءة الحدرة ليست بالترتيل، حتى وليست بالترتيل، لأن أنت في شؤونك. يعني تخيل دقة اللفظة القرآنية، ما جاء برتل القرآن ترتيلا حين ذكر يضربون في الأرض ويقاتلون في سبيل الله، لأن المقام مقام انشغال، والترتيل يحتاج إلى صفاء نفس جاء مع قيام الليل. والقراءة لأنك أنت ممكن أن تكون منشغل في شؤونك المختلفة جاء بالقراءة. تدبروا في التخفيف ورحمة الله عز وجل. اقرأ. لو قال دائما مع القرآن اتلو ورتل لوقع الإنسان في حرج، ولكن جاء بكل الأقوال بكل الأفعال والأحوال. أنت أحيانا تقرأ القرآن، وأحيانا ترتل القرآن، وأحيانا تتلو القرآن، ولكن في كل شؤونك إياك أن تنقطع عن القرآن، إياك أن تنقطع. هذا اللي الزبدة في سورة المزمل، والربط الواضح الشديد الصريح بين أن تقوم برسالتك على هذه الأرض وبين علاقتك مع القرآن. يعني لو تأملنا الآن وحسبناها حتى بالعد، كم مرة ذكرت قضية قيام الليل في سورة المزمل، وكم مرة ذكر القرآن في سورة المزمل، لوجدنا النصيب الأعظم للقرآن. إلى أي درجة هذا القرآن عظيم! أنت لا يمكن أن تقوم بشيء بعيدا عن هذا القرآن. فاقرأوا ما تيسر منه. قراءتك للقرآن تكون عونا لك على إقامة الصلاة وإيتاء الزكاة وأقرض الله قرضا حسنا. هذه الآية العظيمة
التي حين نزل كلما نزلت من ذا الذي يقرض الله، مثل في سورة البقرة من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، فجاء فر الصحابة إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام، وهكذا كانت علاقتهم. لا يترك آية، هو الآية لما يسمعها لأجل أن يطبقها. يا رسول الله أو يريد الله منا القرض؟ لأن أنت تطلب، أحد يطلب منك القرض، كيف يطلب منك القرض وهو الذي أعطاك وأغناك؟ قال وأقرض الله، هنا في نص الآية قال وأقرض الله قرضا حسنا. لماذا قال قرضا حسنا؟ لا شيء أنت تقدمه في الدنيا، تدبروا فيما بعدها، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. ربط في آية واحدة بين القرض وبين ما تقدمه لنفسك. كل ما تقدمه من عمل صالح هو في سياق القرض لله. يعني بعض الأشخاص كثير يستوقف أن فلان لا يستحق، أعطيت فلان مال وما أعاد لي مالي، أحسنت إلى فلان وطلع ما يستاهل. أنت لا تقرضه هو، أنت في تعاملاتك كلها، كل هذه التعاملات أنت تقرض الله. تقرض الله قرضا حسنا لا يختص فقط بالمال، تقرض الله وقتك الذي هو أعطاك، تقرض الله صحتك وقوة بدنك التي هو أعطاك، تقرض الله علمك الذي هو علمك إياه، تقرض الله كل أوجه النفع المختلفة. وتدبروا في الربط في الآيات. اقرأوا ما تيسر من القرآن، أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. هذا الترابط العجيب الذي يجعل منظومة العبادة منظومة العمل الصالح. ليس هناك انقطاع، لأن أنت لما تقرض من؟ تقرض وأنت عايش في صومعتك؟ تقرض وأنت منعزل عن الحياة؟ تقرض وأنت بعيدا عن الناس؟ لا يمكن. ولذلك نحن حين قلنا أن القرآن حين يدعو إلى التبتل لا يدعو إلى الانقطاع والعزلة عن الحياة، بل يدعو إلى أن تخالط الناس في حياتهم وواقعهم، وتقيم الصلاة والزكاة فيهم، وتقرضهم قرضا حسنا. تقرضهم من كل شيء، ولا يمكن أن تكون لديك القدرة والنفسية والقابلية لأن تقرض الناس قرضا حسنا إلا إذا كان عندك زاد من القرآن ومن قيام الليل والصلاة. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وخذها قاعدة، أنت كلما ازددت عطاء في العبادة وفتح الله لك عليه من أبواب العبادة، العبادة الصحيحة، في عبادة صحيحة في عبادة غير صحيحة. ومما غفل الناس عنه أنهم يتوهمون أن العبادة غير الصحيحة هي فقط التي لا يؤتى بها على أركانها وواجباتها وفروضها، بينما العبادة غير الصحيحة تندرج تحتها كذلك ما خلا من الإخلاص لله سبحانه وتعالى، ما خلا من حسن القصد لله سبحانه وتعالى، وبالتالي خلا من الثمرة، لا ثمرة فيها. هي ما قيمة أنك تقيم الليل ثم في النهار تكذب وتظلم وتسرق وتختلس؟ أين قيام الليل في حياتك في نهارك؟ تدبروا في الترابط بين أول السورة وآخرها، قم الليل إلا قليلا، وفي آخرها الأعمال. العبادة في الإسلام لا تفصلك عن واقع الحياة. العبادة وقيام الليل وقراءة القرآن لا ينبغي أبدا أن تكون حائلا بينك أو مانعا أو حاجزا أو عذرا لك عن مخالطة الناس بالعمل الصالح. قال وأقرض الله قرضا حسنا. والإنسان حين تطيب نفسه، الإنسان المؤمن الطيب نفسه حين يعلم تماما ويتيقن كإيمانه بالله سبحانه أن ما تعطيه أنت اليوم وما تقدمه هذا قرض، وليس أي قرض حسن، يعني سيعود عليك ليس فقط بالمثل. قال وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، فقد تجدوه هو عند الله مثله، قال هو خيرا وأعظم أجرا. تدبروا في الربط.
فأنت الآن هذه الآيات العظيمة في نهاية سورة المزمل تجعلك إنسان منفتح للعطاء، إنسان معطاء، تعطي كل ما أعطاك الله. ما الذي يعينك على أن تكون كثير العطاء، قوي العطاء، مخلص في عطائك؟ قيام الليل والقرآن أعظم الأدوات التي تكون عونا لك. الآن في كثير من الناس للأسف الشديد، خاصة مع الأزمة المالية أو ما يدندنون به حول الأزمة المالية والاقتصادية، أصبحوا أشحة على الخير، والقرش الأبيض ينفع في اليوم الأسود، والأسود ينفع في الأبيض. والقرآن يقول لك: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله ليس هو خيرا وأعظم أجرا. والناس يقولون لك شيئا آخر. إذن ومن أصدق من الله قيلا؟ قدم وأقرض وأعطي عطاء من لا يخشى الفقر، بل ينتظر المزيد من العطاء، المزيد الذي يغدقه الله سبحانه وتعالى. وغلف كل هذا بأي شيء؟ بالاستغفار. بمعنى آخر، إياك أنك إذا قمت بالليل ركعتين ولا 4 ركعات ولا زكيت ودفعت الصدقة وعملت ما عملت، إياك أن تظن أن هذا من تلقاء نفسك، وإنما فتح الله عليك أبواب الخير، ولو ما ساق إليك لما كنت منه. أنت ليس صاحب الفضل هنا، أنت صاحب الاستشعار بعظيم نعمة الله عليك أن فتح لك من أبواب الخير. ولذلك من أعظم النعم أن يسوق الله إليك أبواب الخير، ويفتح في وجهك أبواب الخير، ويسوق إليك من يمكن أن تقضي حاجات الناس على يدي. أعظم الأعمال عند الله غلفها بالاستغفار. استغفار وأنا أعمل صالح، بعض الناس تلتبس عليه الأمور. أستغفر الله عندما أذنب، ولكن أستغفر الله وأنا أعمل عملا صالحا. تستغفر الله أشد ما يكون الاستغفار حين تعمل عملا صالحا. فلا تدري، لعل النفس داخلها شيء من الغرور، لعل النفس داخلها شيء من العجب، في غفلة منك عن الإخلاص وإصرار العمل إليه والانقطاع إليه. ولذلك واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. انقطع لله عن كل الأسباب التي يمكن أن تحول بينك وبين الإخلاص، واستغفر الله. استغفر الله وأنت تصلي بالنهار، استغفر الله وأنت تصلي بالليل. ولذلك من أعظم الصفات والمستغفرين بالأسحار. استغفر الله، كلما ازددت طاعا زد استغفارا معها. استغفر الله على تقصيرك، استغفر الله على التفريط في جنبه، استغفر الله على أننا ما عبدناه حق عبادته، استغفر الله على كل شيء، استغفر الله على ما يمكن أن يداخل نفسك. أحيانا الإنسان لما يعطي وقد يمن، مو بالضرورة أنه يمن وهو يعطي بالكلام، يمن بالشعور، بالقلب، بالإحساس. أنا أعطيت فلان، أنا صاحب فضل على فلان. صاحب الفضل الأوحد عليك وعليه هو الله، فاستغفر الله. قال: واستغفر الله إن الله غفور رحيم. فتح أبواب الرحمة والمغفرة لأجل أي شيء؟ لأجل أن تحتوي تقصيرنا ونقصنا كبشر. لأن البشر في رحلته في هذه الحياة وهو يحمل القول الثقيل. أنت كلما ازددت قراءة للقرآن كلما استشعرت معنى الحمل الثقيل، معنى القول الثقيل، معنى المسؤولية التي على عاتقك. ولذلك القرآن أمر بالإكثار من القراءة هنا، لأجل أن تستشعر بالأمانة. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. وأنت آمنت بهذا القرآن وآمنت برسالة نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام، كيف تؤديها لما تؤديها خارج هذا الإطار؟ إذن قيام الليل الذي جاء الحديث عنه في سورة المزمل، وإعداد العدة التي وقف بها عن مقصد السورة الأساس الذي جاء به لإعداد نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام، وكل إنسان يؤمن برسالته عليه الصلاة والسلام، لا تعد العدة فيها إلا بهذه الأعمال العظيمة. جمعها في 20 آية وختمها بالأمر بالاستغفار، فقال: واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.